اليوم راح نقدم لكم الصامصة تاع العجين بالطريقة التقليدية. نبداو بربع كيلات فرينة، نزيدو من هنايا شوية سمن، كيلة كاملة سمن، نحطوها ونبسوها بيدينا حتى تبسس كاملة ونزيدو لها الماء. كما شفتوا دوكا هكا عجناها ولميناها، دوكا نخليها ترتاح minimum 30 دقيقة ومن بعد كندوزو نحلوها باش نقليوها.